سلام سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ غبورات هادي، غبورات هادي على صحاب اليوتيوب. صافي اختي سكنت في التيك توك. ما بقيتش جيت اليوتيوب كاع. السلام، ما عليناش. السلام، كي دايرين اخواتاتي العزازات الزينات؟ اليوم طليت عليكم اختي بهذا الفيديو. شحال هادي ما طليتش عليكم اختي. ما كاينش التفاعل، ما كاينش التفاعل البنات، ما كاينش التفاعل، ما كاينش اللايكات، ما كاينش مشاهدات. مشينا يا اختي بلاصة التفاعل. ايوا قلت لا لا، مساكن هذوك البنات تاع اليوتيوب، ما بقيت طليت عليهم، ما بقيت جبت لهم حتى شي حاجه. راه اليوم نجي، جيت اختي وما جبتش يديا خاويين. جبت لكم واحد المنتوج اللي هو زوين وكاع البنات كيقلبوا عليه، كاع البنات بغاوه، العيالات اختي، الرجاله، كلشي اختي كيقلب على هاد المنتوج هذا. قولي يا نعيمه شنو هو هاد المنتوج؟ يلا خرجي لينا شنو عندك. هيا لالا، جيت وجبتو معايا. وشنو هو المنتوج اختي اللي جبت لكم؟ هو لبان الذكر. اللي عندها شي حبابات واللي عندها شي صحابات واللي عندها شي عائلة و famille يبانوا عليها، قول لهم اصحاب اوروبا، اصحاب الامازون بانوا. هذا يا اختي لبان الذكر، خديته من امازون. ولبان الذكر انا نعاود لكم على الفوائد ديالو. دابا نعاود لكم منين تجيبوه، ومن بعد نعاود لك واش اصلي ولا ماشي اصلي، ومن بعد الفوائد اختي درجه درجه. المهم ما تنساش ليا داك ال like وداك ال partage لصحاباتك اللي في اوروبا وحباباتك اللي في اوروبا يجيبوه ليك، ولا كنتي في اوروبا يا اختي partager. ما عليناش. السلام، هذا لبان الذكر اختي منين جبتو؟ انا جبتو من امازون. امازون، اللي عندهم امازون، صحابات اوروبا كيكون عندكم امازون، هاد تجيبوها. هي الباكيه كي دايره، كل وحده اللي في شي دوله. مثلا انا في سبانيا، انا ماشي في اسبانيا، انا في المانيا. اش درت؟ دخلت لجوجل، عمي جوجل اللي عنده كل شيء، كتبت لبان الذكر بالالمانيه، عطاني الاسم ديالو بالالمانيه. دخلت للامازون كتبتها وعطاني يا اختي هذا. هو في الصراحة انايا شفت الام ديال اكرام بيلانوفا هي اللي جابته واستعملاته وشكراته وقالت بانه اصلي اختي، وانا نجيبو. شو هاد الضو هذا هنايا كيتبدل، مرة يصفرني، مرة نحمار، مرة نصفار. والسلام، ما تدوش على هاد الجو هنايا، راه كتبان الشمس وتمشي وتبان وتمشي. ما عليناش. والسلامة البنات، شفت واحد الفيديو بانها حطات بانه هو مزيان واصلي وزوين. هي هذيك تشجعت ودخلت للامازون تقلبت عليه وانا نجيبو. ملي جبتو اختي كيقول لك الا بغيتي تعرفيه اصلي كديريه في الماء وكتخليه 24 ساعة. حتى البنات تاع التيك توك مع دابا الفيديو ما كيكونش طويل، في تاخديش راحتك في التيك توك، كتعطيها كتنقطي ليهم المعلومات. دابا اللي بغات تدخل عندي هنايا، ويلي على حالتي كي دايرة مع هاد الاضاءة هذه، بلاتي انه شغلت الضوء اختي، واخا راه ما باين ليا حتى حاجه، معليش ماشي مشكله، المهم المعلومة توصل. كما قلت لكم في الناس ديال التيك توك كنقطروا لهم المعلومه. انا جبتو، انا جربتو، ها شنو لاش كيصلح شنو. لذلك جيت انايا درت هذا الفيديو باش نقول ليه كلشي. المهم ملي كتجيبيه اختي من امازون كتشديه كديريه في كاس ديال الماء، كترقديه 24 حتى 28 ساعة، ياك؟ الا هو راه كتحليه كيبان حاجة اللي اصلية، كتبان الرويحه ديالها، الريحة ديالها كتبان، كيبان يعني الصراحة. المهم كترقديه، خصو يولي بحال هكا. شفتوا البنات؟ ها نتوما كي كيبان انه ولا بحال شكل الحليب، بحال شكل انه داب وكيبقى معلك. هذاك اللي حتى مرقد كيبقى بحال المسكه، ولا حتى نضغطيه كيولي بحال المسكه، هذاك اصلي. ايوا اختي ملي جربته ولقيته اصلي قلت ضروري نشاركو مع البنات. الله يشافي الجميع، والله ان شاء الله يكون لينا في الميزان المقبول اللي تعالج به، ولا اللي ما كان كيقلب عليه وما لقاش وكنا ليه حنا السبب، يدعي معنا اختي غير دعيوه زوينة. وما تنساوش ال like وال partage طبيعة الحال مع الدعيوه الزوينة. ايوا هي هذيك البنات تقولي لي ها انا جبتو اصلي وكل شيء، لاش كيصلح اختي؟ كاينه اللي كتدخل عندي التيك توك كتقول لي علاش كيصلح اختي؟ كيصلح لبزاف ديال الحوايج، بزاف ديال الحوايج، من بينهم البشرة. كتشدي بحال هذا دابا اللي وريتكم، داير ملي كيولي بحال هكا بحال شكل الحليب، كتاخديه كديريه في الحمام، حمام هذاك مريم. كديري واحد جوج عواشق ديال ولا عاشق على حسب الكمية اللي انت عندك ديال مايزينا، كتزيدي عليه واحد زيت اللوز ولا زيت الكوك، شي حاجة اللي كتزيد تعطي حتى هي المفعول. كلشي هادو راه المايزينا ولا هو ولا زيت اللوز ولا زيت الزيتون ولا زيت الكوك، كلشي راه زوينين للبشره. الا عندك حتى فيتامين E تقدري تضيفيه ليهم. كتشدي هذاك ملي كيجمد ليك داك الكريم كيولي بحال شكل الكريم، كديريه اختي لوجهك، وراه ليا احسن من اي كريم اللي فيه المواد الكيماوية وداك الشيء. هذه وحده مزيانه اختي لالتهابات المفاصل، مزيانه اختي للسحر، مزيانه اختي للعين. هما راه ثلاثة د الانواع ياك، هما ثلاثة د الانواع ديال لبان الذكر، وهما بحال هكا اللي بغى على صحته كيحيد لك الالتهابات اللي في الجسم. مزيان الناس ديال السرطان، اللي مزيان فيه انك تقدري بحال هذاك اللي وريتكم دابا، داك الماء اللي مرطب اللي درت فيه داك اللبان الذكر وخليته حتى ولا بحال هكاك بحال شكل الحليب، كنشربو اختي على الريق، مزيان للصحة ديالك. كتقدري تستعمليه كبخور، راه قلت لكم فيهم انواع اللبان الذكر. هضرت بزاف، كنهضر بزاف. ان شاء الله تكوني فهمتوني، ولا نسيت شي حاجة ذكروني باش ما يجيكمش الفيديو طويل وممل. والسلام، انا حاولت انني نعطي المعلومات الكافيه. والسلام، اللي عنده مازال شي سؤال ولا شي حاجة راني تحت الاشارة، خليوا لي الميساجات، كثروا من الميساجات ومن اللايكات ومن ال partage. يلا حباباتي، نهاركم مبروك. انا نلوح لكم الفيديو في اليوتيوب ونشوف اختي التفاعل ثاني ديال اليوتيوب. انا نلوحو حتى لحباباتي اللي في التيك توك باش يدخلوا لعندي اليوتيوب. يلا نهاركم مبروك، ولا طولت عليكم راه عرفتوا علاش، نتوما السبب، ما كتبارطاجيوش وما كديروش ال like. يلا نهاركم مبروك، السلام عليكم.